Apparecchi prova. مدرس بيقلع علينا البنطلون في الفصل يا بيه، واحنا صغيرين ما نعرفش حاجة يا بيه. ويلكم أبناء الطلبة. يا دين النبي ايه الحلاوة دي؟ One is the letter W silent. To answer arrow. To answer. قلبي كنت معدي نص على قلبي. انا حط ايدك هنا عند قلبي، ايدك هنا. Arrive. Playwright. Sword. Hole. Rock. Rem. Rest. Rank. Right. Writer. Root. Grass. أبناء الطلبة. يا نهار اسود على النظر والسنين السوداء. عيب اتربى شوية وتقدم يا حبيبي، عيب. أبناء يا حبيبي. Grass. Wrong. Rack. Regal. Wrinkle. Wrench. Rubber. Rustling. Bloodshed. تقول يا خرابي يا خرابي يا Ratchet. Rocket. And see you later. ببساطة اعمل لايك وشارك الفيديو واشترك في القناة.